محمد ابراهيم يا ولد، مساحة روعة روعة روعة، تاني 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 السالك، كلمة سر الزمالك مصطفى فتحي يعود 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 يعود. جرب مرة ما جاتش، جرب التانية ما جاتش، لكن التالتة تبتة. ثيرد تايم لاكي. مصطفى فتحي يعملها، مصطفى يستلم في اليمين، يقطم لجوه ويدخل. المرة دي لا قائم ايسر ولا قائم ايمن يقف قدام القذيفة دي. ميدو جابر يتقدم وماشي، ميدو جابر ماشي، ميدو جابر وبيلعبها بوجه القدم كده وخطره، وعدت لعمرو بركات، وعدت لعمرو، بيلم عمرو، خطره ولد عالمي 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 عالمي. الهدف الثاني لنادي مصر المقاصة. وادي الفرحه بقى يا جماعه، ادي الفرحه، فرحه كبيره جدا طبعا. تغلبوا على كل الظروف، وسبحان مغير الاحوال من حال الى حال. شوفوا مصر المقاصة من تابع معنا الشوط الاول. تغطية فقط كده، التحليق، العرضية محمد عادل جمعة، وكأنه طارق يحيى. سبحان الله، يا سلام يا كهربا، يا كهربا، يا كهربا، الله عليك الله عليك الله عليك الله عليك. عبد المنصف سبحان الله، وكأنه يشعر أن هناك قلق، وكأنه يشعر أن هناك خطورة، وكأنه يشعر أن هناك مصيبة، حاسس بمصيبة جيالي. يا لطيف يا لطيف، مصيبة ما كانتش على بالي، إنه كهربا المخيف. الله عليك، تسلم رجليك يا حبيبي. لكن شفنا طارق يحيى الجديد لنادي الزمالك. الثانية لصالح جمعة، صالح جمعة من بره ال 18، الخطورة موجودة، صالح مشيت مع صالح، يا ولد يا ولد يا ولد، جول جول جول. هتفرق معاهم والفوز يرجعهم على الطريق الصحيح. ادي صالح جمعة مشيت معاه ايه، 2 3 5 لعيبة زي السكينة في الجاتوه، وكمل بيها للجون الثالث. يبقى 3-0. مليك ايفونا جونين، 170 دقيقة ولا يسجل ولا هدف. عبء على أي مدرب. السلام على عفروتو، السلام على عفروتو، عفروتو وانطلاقته واخترقته، مرور، عدي، هيفوت، هيباصي لها، هيشوط، وتوت توت توت. عفروتو يخلي جمهور الدراويش مبسوط. الله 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 الله. مش قلت لكم مصر ستعيش عصر الدراويش؟ يعاني من هذه الأخطاء. تصل الكرة الآن وانطلاقة صالح جمعة، يمر جمعة، جمعة هنا، جول جول جول، يا الله. ويعود الأهلي من جديد في أقل من دقيقة، يعود. يا سلام، هدف مارادوني، هدف ميسي، هدف بكل الطرق والجمال عن طريق الجميل. هنا صالح جمعة. الكرة راحت في الشمال، هجمة سريعة لفريق الزمالك داخل منطقة الجزاء، استلام ملعوبة، هوب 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 هوب. اوه، مش ممكن. هدف أول لمصلحة فريق الزمالك. يا عمر، مش ممكن عملها عمر، ويأتي بأحلى خبر ويتقدم لفريق الزمالك. كرة ملعوبة حلوة، لوب، كرة حلوة بمجهود فردي رائع. الله على المهارة الفردية، تلك هي المهارة التي تصنع الفارق. يا سلام على الأداء الخارق، حطها لوب. واحمد فتحي وعماد النحاس اللي اتكلمنا عليهم، اللعيبه اللي سجلت في فرقتها القديمه. عبد الله يعملها يا ولد، جول جول جول. عبد الله السعيد عالمي يا ولد، جول في منتهى الجمال، مركز وهو بيلعب. بقول لحضراتكم والكره طالعه، حطها ايه صبحي، لو قعد 7 ايام تحت المرمى مش هيقدر يعمل لها حاجه، وبيعدل اللياقه وحاجه اخر جمال. بص شوف عبد الله السعيد يا ولد يا ولد، من هنا للصبح. مش ممكن الجول الجميل ده. عبد الله السعيد اللي بيسجل النهارده 5 اهدافه في 2015 2016. بص شوف بيعمل ايه. ومحمد صبحي يمكن برضه اللي واقف كده، يلعب الكرة جهاد جنيدي يردها، ياخدها على طول اكرم، اكرم يعمل هات وخد، اكرم جوه المنطقه هيشوط، حطها بليسنج حلو قوي، جول جول يا ولد يا ولد يا ولد. هدف جميل جميل، انما اللي عامله اكرم عبد ربه من البدايه.
حطها حلو. ايمانويل حط هدف جميل والله، ممكن يرفع من معنويات لعيبه الاتحاد السكندري. بص شوف اكرم خلصها لنفسه وحطها بليسنج حلو قوي. احمد فتحي، عرضيه من عبد الله السعيد، ومتعب الهداف عماد متعب بيجيب جول في الدقيقه السادسه. عماد متعب مش ممكن، عماد متعب بيجيب جول في الدقيقه 96. دايما بيجيب جوال في الدقائق الاخيره. عماد متعب المنقذ بيجيب جول على الشمال، على المقص، رايحه في المقص الشمال لامير عبد الحميد. هدف حلوه العرضيه من عبد الله السعيد، عملها حلوه قوي عبد الله السعيد. وهنا بقى حست الهداف النجم الكبير عماد متعب بيفوز، يعني كده بيحرز هدف ممكن يكون هو 3 نقاط. ولد لف ودار ومشي، اتخطفت، لكن ضغط من هناك. يا ولد مؤمن زكريا، روعه خدها مباشره. يا ولد ده مش لعبها كده اي حاجه، لا باصص على احمد سعد متقدم ويحطها حلوه. مؤمن زكريا اللي بيعيش حاله من النضج، تكافؤ حتى الان، لكن مين هيستغل الفرص؟ ادي شيكابالا بيسدد جول مش ممكن. هدف عالمي في الدقيقة 75. بص شوف الرواية، بص شوف الخيال العلمي، بص شوف شيكابالا بيعمل ايه، بص شوف بيسدد فين وبيحط فين. يا ولد جول ولا في الأحلام، وتنده يقول حاضر، وهو الحبيب الحاضر لجماهير الفارس محمود عزت يعمل فنت حلو قوي ويعدي المنوفي على يمينه، هناك منصور باك اليمين، تحركاته سريعه جدا من اليمين ويلعبها لخالد قمر رأسيه. يا ولد ايه الحلاوه دي، ايه الجمال ده، يا سلام يا قمر، والله هدف جميل زي القمر. هدف بيحطه ايه ده، بمعلمه بفن، راكنها حلوه. مكان خطر جدا. مصطفى طلعت هيلعب جوه المنطقه، فعلا اتلعبت جوه المنطقه. جول ستانلي، يا خبر ابيض اهو. بص عمل الباكورد كده وظهره للجول. حلوه هداف. يا ولد يمسك كورته على طول. ادي بقى هنا بينيه من صالح جمعه، يضع انفراد، لكن حط رجله مره ثانيه بمنتهى الخطوره. هدف عالمي. يا سلام هو ده الكلام. شوف اللعبه، شوف البينيه، شوف طلع حارس المرمى. وادي هنا بقى عبد الله السعيد بيسجل الهدف الاول للنادي الاهلي في بطوله الدوري. يا سلام حلو الكلام، وهو ده الكلام. وهدف اول للنادي الاهلي. هدف ده بقى هيحللنا اللقاء جدا، هيحلل اللقاء جدا وهيحمل لقاء جدا. وفي 2009 كانت مباراة منتخب مصر في كأس العالم ضد ترينداد. ادي على طول ايفونا وسط 3، ايفونا يعدي، ايفونا يمر، والقادم امر. لا انه تاريخ جديد يسطر وبأحرف من ذهب. بص شوف ايفونا بيعمل ايه، بيعدي ويفوت ويباصي ويشوط. لازم اقول لك توت جمهور الاهلي كله مبسوط. الله عليك يا ولد، يتقدم ايفونا بهدف تاريخي، هدف مارادوني. الله عليك تسلم رجليك. 1 ضد 3، التهم المساحات، عدى ومر وفات. من هنا كانت الانطلاقة، ثم بدأت الاختراقة. هيعدي، هيفوت، هيباصي، هيباصي، هيشوط وتوت. جمهور الاهلي ليه حق تماما انه يكون مبسوط. احمد توفيق وعلي جبر وادوارد ويدار وكانهم منبهرين. ادي هشام شحاته يلعب العرضيه داخل منطقه الجزاء. شعراوي يستلم، شعراوي
يا سلام يا سلام، هدف جميل جميل جميل. محمد شعراوي في الدقيقة 33 يوقع على أول أهداف اللقاء، هدف ولا أجمل ولا أروع. محمد شعراوي لسه بقول لحضراتكم هشام شحاتة لسه ما شفناهوش، وادي على طول. عمر سعد طويله زي الركنيه، حسام باولو فيها خطوره، الراجل لوحده تماما. جول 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 جول، هدف عالمي، هدف رائع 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 للمره الثالثه. اسلام محارب بيجيب جول ولا اروع من كده، مش ممكن على حلاوه الجول. يا جماعه ادي هنا الراجل رمي التماس ولا الركنيه، والراجل لوحده تماما وحطها. ايه دي رايحه جنب القائم، صعبه جدا جدا على شريف اكرامي، لمسها حسام باولو وحطها في الزاويه البعيده. مسح كتير من ده مسح اليوم كله الحقيقه، لانه الحقيقه هدف يعني نادر. يعني ده لما واحد يقعد يحكي بقى، انت عارف ابو لمعه لما يحكي يقول لك لانه مجمل المباراه نادي الاتحاد هتحس ان عنده هدف، ان هو فعلا نادي الاتحاد عايز يكسب، عايز يخرج من المباراه باهداف وفرصه اكتر ومروحه للجول اكتر واخطر. فالحقيقه يعني مبارياته حضرت فيها الأهداف. الله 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 الله، جول! السيد حمدي يسجل هدف ولا أحلى من هنا البديل على شعبان إلى السيد حمدي، البديلين يعطيان النتيجة ويغيران النتيجة لفريق مصر المقصة لصالح، ويتقدم الآن. هنا حلوة حلوة حلوة. بابا أركو فين الخطأ، لكن تركيز هنا من دفاع نادي طلائع الجيش. يكمل أحمد مجدي المشوار وعايز يلعب العرضية في منتهى الخطورة ولوحده، وجول جول! هو الأجمل هو الأحلى، هدف جميل من صلاح أمين. نشوفها مرة ونشوفها الثانية ونشوفها الثالثة. أحمد مجدي وادي العرضية وصلاح أمين من الوضع طائرا يتفرج عليها. محمد بسام ما قداموش غير إنه يقطع تذكرة ويتفرج عليها. عمر جابر، ادي الباص الامامي راحت لبره، ولكن على طول استلام جميل في اللعبه الاخيره. ادي كهربا والاستلام والمهاره السريعه اللي عنده، ادي سرعه الاداء، ادي ضربه بالراس لو عدت خطوه. لا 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 لا، الله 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 الله. حبه الكريز حبه الكريز، مصطفى فتحي يتقدم باول اهداف. الله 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 يا بابا، خلى الزمالك منصور يا بابا. الله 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 الله، اي روعة، اي ابداع، اي اقناع. مصطفى فتحي من صغره له في صناعة المتعة باع. نعم، يتقدم نادي الزمالك باول اهداف اللقاء. بصوا شوف كهربا وحلاوته، بصوا شوف محمد ابراهيم ومهارته، شوف باسم وتصليحته، شوف مصطفى فتحي. الله الله يا بابا، خلى الزمالك منصور يا بابا. الله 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 الله، حبة الكريز. بقول لكم والله